يا مساء الجمال عليكم يا احلى متابعين في الدنيا. يا رب كده تكونوا كلكم بألف خير. تعالوا بقى النهارده نعمل كده مشروب، بصوا مشروب سحري، ونقول كده وداع بقى للكحة وداع للبرد. هنعمل زي ما انتوا شايفين كده. معايا ليمون، انا غسله حلوه قوي قوي ونقعه كمان في قلب الميه، ومعايا عسل ومعايا جنزبيل. الجنزبيل ده بقى فريش يا جماعه، بجد بجد تحفه تحفه عن الجنزبيل البودر. بصوا القطعه ديت حسب الحجم بتاعها، يعني انتي بتنقي الحجم بتاعها والراجل بيشوف لك سعرها بكام. ديت عامله 7 جنيه، مش غالي خالص وحلوة قوي. يعني ما تجيبي حبة مثلا كده وتبشريهم وتحطيهم في قلب برطمان وتاخدي منهم مثلا في الطبيخ بقى، وتاخدي منهم حاجة احسن من البودر بكتير. حتى الريحة بتاعته كمان، تحسي الريحة بتاعته كده منعشة وانتي بتقشريه. هنعمل بقى المشروب كده زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا بيتقشر بمنتهى السهولة، مش بيتقشر بقى ولا محتاج سكينة ولا حاجة، كمان بالمعلقة كده وخلاص تلاقيه خلص بسرعة معاكي. عايزين بقى انتوا مثلا تعملوا برطمان كبير، فانتوا طبعا هتضاعفوا بقى الكمية بتاعة الليمون والجنزبيل. صراحة دي وصفة حماتي، ربنا يبارك لها يا رب ويشفيها. شافتني كده بردانة بقى انا وجوزي، عندي برد، راحت قالت لي عليكي بقى بالجنزبيل والعسل. كانت حماتها بقى بتعملها لها، فتحسي ايه يعني كل واحد بيوصف للتاني بقى الوصفة. فالوصفة دي حلوة قوي صراحة، شربت منها مرتين. عملت يعني منها مرتين وخفيت بجد من البرد، كان عندي برد جامد جدا الحمد لله يعني. فقلت صراحة لازم اعملها لكم بقى اوريها لكم ان هو المشروب دوت بجد فيه سحر يعني. طبعا انتوا عارفين ان عشان الجنزبيل فيه فوائد كتير، والليمون برضو فيه فوائد كتير جدا يعني. فنحاول بقى يا جماعة يعني مثلا ايه نشرب الحاجات المفيدة ديت احسن ما نعمل تاخد حاجات مثلا من الصيدلية المضادات والحاجات ديت نضعف المناعة. لا احنا عايزين نقوي المناعة بتاعتنا. بصوا كده بقى صراحة كنت انا هبشره في المبشرة، فلقيت لقيتها ناشفة على المبشرة كده مش عايزة تتبشر، فقلت خلاص هضربه في قلب الكبة. ضربته نص ضربة كده زي ما انتوا شايفين. والليمون بتاعي بقى طلعته من قلب المية كمان ونشفته اهو. وهقطعه بقى كده زي ما انتوا شايفين، ما تعصرهوش، انا عايزة كل حاجة فيها يعني الفايدة بتاعتها اكتر من العصر. يعني القشر برضو فيه المواد الزيتية بتاعته ديت بتبقى حلوة قوي. وطبعا انتوا عارفين ان الليمون يعني مليان فوائد اهو. بصوا بقى البذر بقول لكم بينزل كده لما بتيجي تقطعيه، يعني مش هيبقى فيه بذر خالص. لو بتشاهديني بقى لحد هنا في الفيديو اوعي بقى تنسي لايك، وتنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. وربنا يخليكوا ليا، كل من بيكتب لي كومنت حلو ربنا يكبر بخاطره يا رب اهو. زي ما انتوا شايفين بصوا مش بياخد منك وقت خالص. كتري بقى من المشروبات في الفترة ديت، فترة الشتا دي جامدة جدا، ربنا يعدينا منها كده على خير يا رب. فحاولي بقدر امكانك تشربي الحاجات المفيدة. والحلوة برضو، الحلوة مفيدة جدا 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 في فترة الشتا ديت، وكمان مغذية يا جماعة ومسكنة. يعني الحلبة الحصى دي بجد لو انتي مثلا بتشكي من اي حاجة، عندك مغص جنبك بيوجعك، عظمك بيوجعك، اشربي الحلبة ديت بجد تحفة. يعني نكتر من الحاجات ديت بدل الشاي بقى والنسكافيه والقهوة اللي احنا اتعودنا عليها ديت. فالحاجات كل حاجة فيها فايدة احسن بكتير اهو. بقى كده انا زي ما انتوا شايفين عملت بقى كده الليمون، ورحت مقلبة كل الكلام ده كده في بعضه اهو. البتاعة ديت كل ما بتقعد كل ما بيبقى مركز اكتر اهو. جبت بقى البرطمان زي ما انتوا شايفين، اي برطمان متاح عندك. ده صراحة كان برطمان مايونيز، غسلته كده ورحت معقماه، وزي ما انتوا شايفينه هنشفه. وبقى هحط الحاجات الليمون بقى والجنزبيل والعسل كله في البرطمان دوت. هرص بقى شرايح الليمون كده. انا عايزة بقى كل حاجة تاخد من بعض، يعني كل حاجة كده تشرب، يعني الليمون يشرب من الجنزبيل والجنزبيل يشرب من العسل. هنحط بقى الليمون وبعد كده نحط الجنزبيل، وبعد كده بقى نحط العسل فوقيه بجد يعني. ونركز على اولادنا عشان طبعا انتوا عارفين ان هما اليومين دول ربنا يقويهم يا رب بينزلوا عندهم فترة امتحانات، وطبعا بقى الميكروبات والبرد وكده. وفي بقى ناس بتلبس كمامة وفي ناس ما بتلبسش كمامة.
فمش عارفين نعمل ايه في الموضوع دوت. فحاولي بقى بقدر امكانك تعملي المشروبات ديت وتديها لهم الصبح قبل اول ما ينزلوا يعني من البيت، وبالليل ممكن تشربي المشروب دوت 3 مرات في اليوم عادي يعني، هو لا مضر ولا حاجه، ده بالعكس ده مفيد جدا يعني. اهو بصوا بقى الليمون كده مع فريش فريش يعني. قولولي بقى مين كان بيعمل الوصفه ديت زي حماتي كده، مين يعني كان بيشرب الليمون مع الجنزبيل كده. والقرفة برضو يا جماعة من الحاجات المفيدة جامد جدا القرفة دي. عايزين نعمل فيديو كده كامل كده على المشروبات كلها، بجد يعني كل حاجة فيها فايدة، الحاجة الطبيعية دي كلها فيها فايدة. فحاولي برضو القرفة دي تشربيها برضو في الجو اللي احنا فيه دوت، عشان بتدي نسبة من الدفى يعني بتدفي الجسم، عشان انتوا عارفين يعني ان بتبقى فيها الحموين بتاعها ده، فبيدفي الجسم. بصوا طبعا احنا مفروض يعني العسل الاصلي، بس احنا ما عندناش العسل الاصلي، احنا مش هنضحك على نفسينا يعني. فده العسل من اي سوبر ماركت يعني. لو ما عندكيش عسل بقى وعايزه تعملي الوصفه ديت، يعني عندك جنزبيل وعندك ليمون وما عندكيش العسل، ممكن بقى تحمصي اللهم صل على النبي السكر لحد ما بيبقى لونه كده بني، بيبقى برضو حلو، وتحطيه على الوصفه ديت بس. مناديل هتجنني مش عارفه. همسح بقى زي ما انتوا شايفين كده، هنضف كل اللي انا عملته عشان البرطمان بتاعي يبقى نضيف وانا بمسكه، وهنزل بقى العسل ده لحد الاخر كده. اه بصوا بقى جامد جدا. بس اول ما بتعمليه بتلاقي مش زي ما بيقعد مثلا يومين كده، بتلاقي كله بقى تركز كده في قلب البرطمان وبقى حلو قوي، غير لما لسه هتشربيه وهو طازه كده. بس صفي بقى كده كل الكلام دوت. اهو ونمسح بقى البرطمان تاني، مش بقول لكم المناديل كده بصوا، المناديل وغسيل الايد في عز الساعة ديت لازم اغسل ايدي، لما بصوا خلاص عندي هس كده في غسيل الايدين. اهو ضلك بقى اعملي البرطمان يعني كده على الوش وعلى الظهر عشان كله كده ايه يشرب من بعضه، يعني هتلاقي العسل كده كله ايه بيشرب من الجنزبيل ومن الليمون. اهو بصوا بقى، حتى بصوا الليمون تحس ان بدأ ان هو اهو ينزل العصير الليمون بتاعه. بصوا العسل بقى برضو فوق لسه بصوا، وبرضو رجيه او قبل ما تستعمليه عشان تلاقي كله ايه طلع معاكي كده على الوش، مفيش حاجة راقدة تحت. هجيب بقى كده الفنجان بتاعي، وهعمل بقى المشروب بتاعي يعني كده ايه، حطي بقى معلقة معلقتين حسب ما انت عايزة. اهو بس انا بوريكوا صراحة كده، مش هعمل يعني مش انت حطي معلقة كبيرة، بس انا مش هحط معلقة كبيرة، انا بوريكوا بس عشان انا لسه هقعده كده ايه يعني يومين كده، قبل ما يخلص اعملي واحد كمان، فاهمني. وبيقوي المناعة يا جماعة، المشروب دوت بجد بجد بيقوي المناعة، بينظف الرئة، بيهدي الكحة بالليل، يعني في بجد في كل حاجة في سحر كده في المشروب دوت. دعوة كده حلوة بقى لحماتي، ربنا يشفيها ويعافيها يا رب عشان تعبانة، ربنا يشفي كل مريض يا رب. اهو خلاص بقى بصوا المشروب، وبجد لما تصبت عليه المية السخنة طلع ليه ريحة برضو كده، تحسي انتوا لما تقشروا الجنزبيل وتبشروه كده هتفهموا قصدي ايه. اهو هكافئ نفسي بقى واشرب الفنجان دوت. خلاص كده بس، يا رب ان شاء الله اكون بفيدكم ولو باي معلومة صغيرة، ويا رب دايما اكون عند حسن كده ظنكم. وخلاص بقى الفيديو كده خلص، ويا رب الفيديو كده يكون عجبكم ان شاء الله، واللي يعمل بقى الوصفة ديت ويشربها كده دعوة حلوة بقى منكم كده ليا، وربنا يشفينا ويعافينا كلنا اللهم امين يا رب. ونشوف بعض ان شاء الله في الفيديو الجاي على خير، واسيبكم في رعاية الله، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.